فيني فوت؟ تفضلي. أنا آسفة، بعرف إنك هربت لهون مشان تضل لوحدك، بس أنا كتير مزعوجة. عم آكل حالي من امبارح بالليل، مو حابة أزعجك بشي ولا تقل عليك، بس حابة أعرف شو القصة. شوفي، تقاتلت أنت وسمار؟ فيروز خانم، هالموضوع لو قدرت أحكي معها ما كنت إجيت وزعجتك. كتير قلقت بعد ما طلعت من البيت فجأة من دون ما تحكي ولا كلمة، ما عم ترد على التليفون. بتعرف إنه راحت، ما هيك؟ المشكلة يلي بينكن كبيرة لهالدرجة؟ أنا آسف. ليش ما حدا منكن عم يحكي شي؟ صباح الخير. شو هالحركة من عبكرة الصبح؟ فيروز خانم بترجاكي لا تركضي، لساتك بفترة استراحة. طلعي فيني، أنا مالي مريضة، لا تخليني أندم لأني حكيت لك. شو عم يصير؟ ما في شيء، كل واحد يروح على شغله. بترجاك خلص بقى. Thank you.